السلام عليكم. بسم الله الرحمن الرحيم على أشرف المرسلين. نهضر لكم واحد الهضرة. راك تسوق في l'auto ولا حاجة ولا طفطافة، راك تشوف الطريق، راك تشوف القانون، راك تشوف القانون اللي يحمي المغفلين، راك تشوف الإشارة. كي تعطيك إشارة خضراء حبس، دس ال portable في جيبك وانزل من l'auto تك. تدخل في كاش قهوة ولا حاجة، روح اهدر. يا عجبة يا عجبة، راهم يصراو les accidents بزاف، راهم يصراو les accidents بزاف. لعنوا الشيطان، خالفوا القانون، احترموا القانون، قادروا القانون. او بزاف واحد يكون راكب في portable، يجبد لك ال portable يقول لك par exemple فلان واحد له vidéo، par exemple فلان واحد له منا، par exemple فلان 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 قال لي روح عاونه. يا خالفوا القانون، خلونا ب les vidéos، خالفوا القانون. يا les accidents راهم يصراو بزاف، خالفوا القانون، خالفوا القانون شويه. حنايا نحترموكم ونقادروكم ونحشموا منكم، خالفوا لنا القانون شويه. les accidents راهم يصراو بزاف. و par exemple عندك تليفون، دسه في sacoche تك، دسه في كذا، دسه في جيبك. هيا وكاين شي ناس ما راهيش تمشى ليشان، كاين شي ناس ما راهيش تقادر ليشان، كاين شي ناس ما راهيش تعطيك الوضعيه تاع تكون زعما كتسوق هكا، يكون حاط فيديو ولا حاجه، يقول لك روح دير لي فيديو. كذلك هو يدير فيديو باش يكون ما يكونش يتمشى ليشان، يكون في l'auto لاهي. ما تلهاوش في الوطا يا خوتي، خالفوا القانون ولا لا عيب عليكم. خالفوا القانون، احترموا القانون. و dédicace 52 ولايه، و dédicace كاع اللي يحبوني، و dédicace للرجال للصغير والكبير، و dédicace كاع اللي يحبوني، و dédicace كاع 52 ولايه. خالفوا القانون خوتي. عندك تليفون دسه في قرابك، عندك تليفون دسه في جيبك، عندك تليفون دسه في تصدامك، عندك تليفون حطه في l'auto تك وخرج، تروح ديه معاك للقهوه، تبغي دير فيديوهات ديرهم في القهوه. احترموا القانون، احترموا القانون، خالفوا القانون. ما راكمش تخافوا كاع. وحنا رجال، حنا رجال كبير صغير كاع نحترموا كاع، نقادروا الناس ونحترموا الناس. ما راكمش تخافوا كاع. يا لازم تتنظم الحياة، تتنظم الحياة، تتنظم. وتحيا الجزائر، وتحيا الجزائر، وتحيا الجزائر، وتحيا الجزائر، وتحيا كبير وصغير، وتحيا 52 ولاية. ولازم نتوما لازم تفهموا. قال عندي portable انايا نقيسها في l'auto تي، قال ما نرفداش معايا، قال عندي حاجه قيسها في l'auto تي. راكم شفتكم شحال لاحظتكم شحال من حاجه تكون تمشى في الطريق تهدر بالتليفون، الو راني جاي منا. ما تهدروش بالتليفونات في وسط الوطا. خافوا ربي، خافوا ربي يا ناس، احترموا القانون، قادروا القانون. والسلام عليكم، وتحيا الجزائر، وتحيا 52 ولايه، وتحيا كبير وصغير، وتحيا رجال، تحيا رجال رجال بالله. وربي يحفظكم ان شاء الله. و dédicace 52 ولايه، راكم رابحين ان شاء الله.